هي؟ ايش تحب تقول؟ ايش تحب يقول؟ هاي فين الحكايه؟ سايبوه. بابا. سايبوه سايبوه سايبوه. هيك باي، هاو كاستي منعكم. ها هاي. تفضل. عايشك. جا في وقته. صحة وبالشفاء. نعمل عليك غدوة، أنا باش نهبط لل village. هاي. فما راجل باش يجي باش يشوف الأرض من جهة الواد. هاي. يحب يشراه. هاي يا باي. هذيك تهزي توريها له من جهة عمك بالقاسم هذيك. باي. باي يا اخي، مش قلت لك الارض اللي بحذا الواد هذيك باش ناخذها باش نعمل فيها مشروع؟ خرف عاد، خرف يلا خرف يا اخي، باش مش تعيش، باش مش نصرف عليك انت واختك. هاي عندك السان يعمل فيها المشروع نتاعك. باي تو كي تبيع الارض اللي قريبه من الماء، الثانية ايش نعمل بيها وهي ما فيهاش ماء؟ ما نبيعهاش وخلاها تاخذها التعاضدية، اوينهم يفكوا في الاراضي بوها على اخوه. اصبر اصبر، انا جايك. اشكون جاي في عقبة الليالي؟ عالسلامة. قربي قربي شوي خلينا نشوفك. بنيتي اللي منك، واش تعملي لهنا في عقبة الليل؟ طب ما نعرفش على روحي فين. كنت مروحة من دار عمتي، قصيت على الغابة يا أخي، ما عرفتش سنين. قلت نجي ندق عليكم فماش من بيت بحذاكم الليل كما قال لكم. ماشي، وشكون هذا يا باي؟ هاي قالت لك ضايعة وجاي تحب تبات حذان. هي قولها تدخل باي. ايش؟ هاي تفضلي تفضلي تفضلي. مرحبا. قلت لها حتى يا اختي. نعم باي. شوفي لها ما تاكل وزيدي فرشي لها حذاك في البيت، خليها تبات. لا باي، هاي البيوت برشا، تنبيت لها في بيت على راحتها. راي رايك بنتي. باي تهنى عليها، تهنى عليها. تفضل تفضل. خشي خشي معك. دار دارك. تفضل. استغفر الله يا رب، استغفر الله. مش درج، بالله مش درج، استغفر الله. عمي، اش تعمل هنا؟ يا بابا شو خميس، اجري لي عم خميس، فما مرا قتلت بابا وهربت. اجري لي، مرا قتلت بابا وهربت، في ساعة ناخذ عليها قبل ما تمشي فيسع. ما لقيناهاش والله، تقول فص من الحذاب. ولدي ركز مليح وعاود فسر لي ايش صار. ما نعرفش اللي صار يا عم خميس، دخلت لهنا نلقى المرأة تحولت تكلبت شطر عابد من فوق من فوق من فوق من فوق وجهها ولك العبيثة وساقيها ساقين بغل. دخلت لهنا بابا مات يا عم خميس، يا عم مراد، يا عم خميس بابا. الحكاية اللي تحكي فيها ما يصدقهاش عقل. قال له رجلين بهيم ورجلين، انت تحكي في خرافة يا ولدي، فاش تحكي؟ يا عم خميس صدقني صدقني، يا خديجة الشهادة يا سلام، دخلت لقيت بابا محدد يا عم خميس، يا عم خميس. راهي الضربة اللي في رقبة بوك أهل ماضية كي مش تقول عليها في يدك. اش تحب تقول؟ اش تحب تقول؟ اش تحب تقول يا؟ اش تحب تقول؟ اش تحب يقول؟ هاي فينا الحكاية. سايبوه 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 سايبوه. الله يهديك يا عم، يا عم الرجل ما كتبش بابا. يا عم سكر عليه سكر عليه سكر عليه، كنتوا تجيبوا له شاطرمية. حد الرجل ما كنتوش تحل بيه يا خميس.